مساء الخير عليكم حبوباتي الغاليات، كي دايرين البنات؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله يا ربي تكونوا على خير وبخير اختي، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال ان شاء الله. حبوباتي، يلا اختي، يلا صحاب الطويجنات، هيا زيد زيد، مول المليح باع وراح. يلا البنات، يلا شوفوا، اليوم جبت لكم واحد الطويجنات ما شاء الله غزالين البنات. مع الناس اللي كانوا demandاوني على les bonbonnières، هما عاود رجعات السليعه البنات. المهم اللي كانوا طلبوهم ليا شي ناس، ولكن كانوا تباعوا، الاخرين ما بقاوش، وقلت لهم ما بقاوش. donc انا رجعتهم لكم البنات، اللي بغاوهم مرحبا. اليوم كاين سليعه ان شاء الله اللي نتمنى من الله انها تعجبكم، وطويجينات اللي زويونين وفي المستوى نتاع النحاس والكريستال البنات. يلا حبوباتي، غادي نبدا معكم ان شاء الله بهاد السليعه هذه اللي شي حاجة اللي زوينة. البنات شوفوا، راني حطيت لكم البيجامات، نتمنى من الله اللي ما شافتش الفيديو تدخل تشوفوا بيجامات ديال 15 اورو. Toutes les pyjamas كلهم درت لهم les 15 اورو البنات، طويلة واللي بالسروال البنات، شي حاجة اللي زوينة ديال تركيا. المهم دخلوا تشوفوهم ومرحبا بالجميع. ما تنسونيش حبايبي من les likes ديالكم، الله يجازيكم بخير. ديروا لنا اختي ديك البصمة وديروا لينا abonner، اللي ما راهيش abonnée تدخل ت abonna، مرحبا بكم. وغادي نبداو على بركة الله حبايبي، خليكم معايا. اذا حبايبي غادي نبدا معكم ان شاء الله. شوفوا معايا هاد الطويجينات اختي، شوفوا شحال راهم ما شاء الله غزالين. ها نتوما طويجينات نتاع النحاس، شوفوا هذه راه اليد نتاعهم، عرفتي راه ثقيلة تبارك الله. ها نتوما كتشوفوا، نتمنى يكون تيبان لكم. هذا الطبسيل ديالها ديال النحاس بالرجيلات نتاعو كما كتشوفوا معايا، كيجيو في الحطه ما شاء الله، كيجيو فنين. ها نتوما البنات راه جد رائعين. بالنسبة لهادو c'est à 20 اورو البنات، ها نتوما كتشوفوا معايا، وليا 30 كنديرهم غير 20 اورو، لان هذا النحاس البنات والكريستال. المهم ها نتوما اللي بغات شي حاجة مرحبا بالجميع. voilà كاين هذا الموديل هادو. وبالنسبة les bonbonnières اللي كنتو déjà شفتوهم معايا واللي كانوا طلبوهم ليا البنات، كانوا ما بقاوش للاسف، ولكن جبتهم لكم دابا. ها نتوما اوف اوف اوف، يلا نبداو هرس دق هرس دق دق. ها نتوما اختي les bonbonnières تاع النحاس حتى هي، شوفوا معايا هادو راه كيجيو ما شاء الله في الحطه، داكشي كلشي ensemble كيجي ما شاء الله فن. تقدروا ديروا غير وحده من هادي وديروا معاها جوج نتاع les bonbonnières ما شاء الله فشي. ها نتوما نتمنى يكون تيبان لكم، ديروا طويجين و deux bonbonnières كيجيو ما شاء الله، ولا تقدروا تاخذوا حتى هادو معاهم، كيجيو ensemble ما شاء الله، كيجيو فنين البنات، كيجيو روعه. donc وكاين هادو الفراقات اللي كنديروا فيهم هنايا، كديروا فيهم اللوز اولا ديروا كاوكاو، ديروا اللوز ديالكم، داكشي ديال الكاوكاو واللوز وداك التخربيق. هانتوما كما كتشوفوا معايا فيها النحاس، وهذه خلاص الكريستال البنات، والثمن ديالهم اختي 20 اورو حبيبتي. voilà المهم اللي بغات من هادو تجي مرحبا. هانتوما كتشوفوا معايا بياسات زويونين، يعني شي حويجات اللي même في الطبلة ملي كيكون دابا راه داخل سيدنا رمضان، تحطوا فيهم في les bonbonnières، في هادو les طاجين يجيو عندكم ضياف اولا. وبالنسبة للمقوصه اللي كانوا بقاو ليا واحد ثلاثة، كانوا مشاو الشي الاخر كله مشى، بقاو ثلاثة. المهم اللي بغاوهم 3 اورو الواحد البنات. ها نتوما تهزوا بهم les pâtes او شي حاجة، المهم كتحطوا في الطبلة او les gâteaux ديالكم او لا شي حاجة. غير هاد les 3 كما كتشوفوا معايا. voilà هادو صافي ما بقاوش تباعوا. وكاين هادو البنات اللي كنت وريت لكم داك الخطرة تاع الزاج كما كتشوفوا معايا، هادو ما بقاوش، بقاو خمسة منهم. اللي بغاتهم البنات كلهم بخمسة بهم، تجي تديهم à 10 اورو كلهم بخمسة. ها نتوما البنات voilà. ايوا المهم هادو راهم كيجيو في la table كما قلت لكم، décoration واعرة، surtout هاد واعر واعر هاد الطويجين. شوفوا ما شاء الله تاع النحاس، شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي الروعة البنات، فن الديكور ديالو ما شاء الله غزال. المهم ها نتوما البنات اللي بغات شي حاجة. تجي مرحبا حبايبي. ودابا غادي ندوز معكم بالنسبة للناس اللي واخدين ال coffrets اختي، ماذا بيا تجيو تديوهم، حيت déjà خلصوهم، ماذا بيا تجيو تديوهم البنات. غادي نوريهم لكم دابا لان سلعتكم راها جات. وكاين بقاو لي شي des coffrets اللي نقصت لهم في الثمن، اللي بغاتهم تجي مرحبا على الراس والعين حبايبي. donc خليكم معايا الزينة ديالي باش نوريهم لكم. هنا البنات هانتوما كتشوفوا بالنسبة للناس اللي خداو هادو اللي خلصوهم، نتمنى تجيو انكم تاخذوهم. هانتوما شوفوا ما شاء الله هاد ال coffrets راهم كبار البنات، عرفتي حتى في الهزة ما تقديش تهزيهم لان tellement تبارك الله كبار بزاف. شوفوا ما شاء الله كيفاش دايرين، فنين البنات، شي حاجة جد روعه. هادو راه sur commande، راه جاو الناس داو ديالهم، وهادو بقاو خاص مولاتهم تجي تديهم. هادو راهم مبيوعين sur commande البنات. هانتوما كاين حتى في البيج، عرفتوا راه غير كيبانوا صغار في التليفون، mais تبارك الله راهم خاصكم ناموسيه تكون حليليفه. voilà البنات كما قلت لكم. وكاين هادو اللي كانوا بقاو جوج اللي بقاو البنات، اللي بغات profiter تجي تديهم، c'est à 40 euros البنات، 40 اورو اختي. ال coffret ما كاينش 40 اورو، ولكن انا درت لكم 40 اورو. روعه البنات. هذا في le noir ما شاء الله، كيجي في التفريشه راه كبيره، راهم كبار البنات، جوج مخدات ومخده صغيره، وال couvre-lit راه كبيرة البنات. وكاين هذاك في le gris حتى هو couvre-lit ديالو كبيرة البنات، جوج مخدات ومخده صغيره. voilà c'est à 40 اورو هادو les deux، اللي بغاتهم 40 اورو الواحد. وبالنسبة لهاد خونا ما شاء الله تبارك الله، هذا راه حلوف حتى هو حليليف كنقول له هنا. المهم راه كبير ما شاء الله، هاد le couvre-lit هذا كبير بزاف تبارك الله. donc au lieu à 70 البنات، اجيو تاخذوه غير ب 50، ولكن راه فيه جوج مخاد وتبارك الله كبير كبير، وكيجي في التفريشه روعه البنات، كيجي ما شاء الله فن، كيجي في التفريشه. المهم البنات ومازال كاين سليعه ديال، مازال كاين البنات كما قلت لكم الكساوي، مازال كاين البيلات، مازال كاين، كل مرة غندير لكم شي شوية البنات. والبيجامات راهم شي حاجة اللي غزاله، نتمنى من الله انكم تدخلوا تشوفوهم في la vidéo اللي حطيت لكم، اللي سبق لي وحطيته لكم، وت profiter يو. دابا راه سيدنا رمضان جاي وما كاين غير الطياب اختي كاين غير الدار اختي. ها هي اختي ارواحو، مرحبا بكم. voilà اثمنه جد مناسبة اللي دايرة لكم، واللي بغات شي حاجة تدخل تتصل، مرحبا على راس العين. ال numéro ديالنا اللي هو 07 55 82 26 11 البنات، هذا هو الرقم ديالنا، مرحبا بالجميع. voilà donc حبايبي، ما بقى لي الا نقول لكم خليتكم على خير وبخير، وكان هذا هو la vidéo ديالنا ديال هذا النهار. الى فيديو قادم ان شاء الله.